وتبدي يلي من الهجران منفطره وعيني يلي من الاحزان ما جفت وروحي يلي من المحبوب من شطره وكفي يلي عن الابيات من كفت وتبدي يلي من الهجران منفطره وعيني يلي من الاحزان ما جفت وروحي يلي من المحبوب من شطره وكفي يلي عن الابيات من كفت واقرا قديم الرسايل وارجع لعطره واصد واخاف لا يدرون وتلفت وعطشان ادور ما بين اشياء اهل قطره واحاول اشعل شموع نبيدها طفت. سلام من الله الكلمات يا عبد العزيز. هذا الشاعر الشاعر العذب الجميل عبد العزيز الرشيد.